يلا اشتقتوا للحلويات الباردة؟ اليوم محضرت لكم حلا بينعش القلب وبيرطب عليه، ولو مش متاح عندك الرمان أي نوع فواكه بيمشي الحال. وهلا خلال العمل رح أقول لكم البدائل. بتمنى فضلا ليس أمرا نضغط لايك لهذا الفيديو لحتى دايما جديد الصفحة يوصلكم مني أول بأول. خدوا الفيديو مشاركة على صفحاتكم، أي وقت حبيتوا تطبقوا هالوصفة بيكون هالفيديو مرجع لإلكم، ونقول بسم الله ونبدأ. في البداية وكيف ما عم بتشوفوا عندي هون قالب الكيك اللي أنا مستخدميته، قطره 24 وارتفاعه 8 سم. رح أمسحه بمسحة بسيطة من الزيت، وسواء استخدمتي رمان أو استخدمتي أي نوع فواكه بتمسحيه أيضا بالزيت. أنا استخدمت حبتين من الرمان فرطتهم كيف ما شفتوا، بعد هيك ضفتهم بالقالب. ممكن تستخدمي الموز، بتحطي شرحات من الموز وبتقطع الموز لشرحات رفيعة وبتضيفيها وكتري، نكهته كتير طيبة. ممكن تعملي ميكس أيضا بين الموز والفراولة، يا عيني ولا أطيب من هيك. رح أشيله على جنب، بعديها أحضر الجيلي. عندي هون 3 أظرف من الجيلي، استخدموا أي نوع بتحبوه بتفضلوه. أنا ما كان متوفر عندي جيلي الرمان، فيكم أكيد تستخدموا الفراولة، نكهته مع الرمان كتير طيبة. واتبعت كل الخطوات اللي مكتوبة عندي على العبوة. أكيد فيك تستخدمي النباتي، الحيواني، البقري، اللي بتحبوه بتفضلوه. بهاي المرحلة أنا ما رح أعطيكي مقدار المي، أنت اتبعي الخطوات لنوع الشركة اللي أنتم بدكم تستخدموه. بعد ما برد عندي الجيلي تماما بدرجة حرارة الغرفة، رح أضيفه فوق الرمان أو الموز أو الفراولة، كيف ما قلت لكم أي نوع فواكه بيمشي الحال. رح أدخله على الثلاجة ما يقارب ساعتين لتتماسك عندي الطبقة تماما، وبعد هيك رح أنتقل لتحضير الطبقة الثانية. عندي هون أيضا 3 أظرف من الجيلي، رح أضيف لهم بدل المي حليب ساخن، وأيضا بتبع الخطوات اللي مكتوبة عندي على العبوة، ولكن بدل المي بنضيف حليب سخن. تمام. وإضافة المي الباردة أيضا بتكون حليب بارد. ضفت علبة من القشطة، سواء كانت الصفيح أو الجيمر مش كتير بتفرق، ممكن تستبدلوها بماسكربوني وممكن تستغنوا عنها تماما. بعد ما خلطت كل المكونات مع بعض وتجانست عندي، رح أبدأ إني أوزعها بالقالب كيف ما عم بتشوفوا. كفكرة تقديم لطيفة، ممكن تعملوا كل الخطوات بالكاسات أو بالزبادي الصغيرة، وكل واحد بياخد طبقه، يا عيني ولا أطيب من هيك. بعد هيك رح أدخلها على الثلاجة ما يقارب 3 ساعات لتتماسك معي بشكل كامل. بعد هيك بقلبها مباشرة. هلأ لو لقيتي اللي بالقالب ما انقلبوا معاكي فورا، ممكن تحطيها هيك بصينية فيها مي سخنة لمدة دقيقة أو دقيقتين، مش أكتر من هيك، وبتقلبيها بتنقلب معاكي بكل سهولة. هو الجيلي من الشغلات اللي شوي بيعند، بيمسك شوي بالقالب. وقدموها ويا ريته ألف صحة وهنا. ما بتتخيلوا طعمتها قديش بتشهي القلب وبتنعش القلب وبترطب عليه. كيف ما شفتوا اقتصادية وبنفس الوقت بيت شهي. أحبائي ألف صحة وعافية مقدما. أبدا ما تنسوا هالوصفة إنكم شفتوها بمطبخ ملك عبد العال. بشوفكم على خير وباي باي.